مرحبا يا اخوي. اهلين، مرحبتين. موجودة هون؟ ايه موجود، مين قل له؟ قل له واحد صاحبه، رفيقه يعني. ايه استنى هون. سيدي في واحد عم يقول انه صاحبك بده يشوفك. صاحبي انا؟ شو اسمه؟ لا يا ابو جودت، الحين ما عاد عرفتني؟ روح لك انقلع وسكر الباب ولا تخلي حدا يفوت ابدا. حاضر يا سيدي، احترامي. ايه عليك يا ابو جودت، صاير عم تعرف مصلحتك منيح. شو هالسد معتز؟ لا تجن، بوس ايدك لا تعوز. قسما برب العزة إذا بتهود ناحيته لعصام أو بيصير له شيء كاينة، حياتك وحياة عيلتك مقابيل شعرة من شعرات راسه، ونحن بنعرف أنت وين ساكن وبأي زقاق. فهمت؟ فهمت فهمت. وحياة معزتك قمتكم من بالي وانمسحت ذاكرتي مسح. وبعدين مع هاد معتز شو بدي ساوي؟ شلون بدي اخلص منه؟ لك يخرب بيته، طول مخاوي ولا هو الجني ذات نفسه. إذا حارة الضبع كلها محاوطة بالعسكر الفرنسي، شلون عم يقدر يهرب ويجي لعندي؟ والله والله ما بيشتفى قلبي لحتى اخلص منك يا واطي يا معتز. ليش هيك سويت لك ابو العز؟ ولك ليش هيك سويت؟ ولك شو هالغشمنة هي تبعك؟ أركض مشتلق ابو جودت على العناية اللي عم نطلع منها. هيك بجوز خربها على اهل الحارة كلياتهم. ولك شو هالعملة هي؟ شو هالعملة هي؟ اخ اخ اخ. طمن، العملية رح تنجح والمريض ما رح يصير له شيء. يا الله يبشرك بالخير خالتي ام جوزيف، الله يبشرك بالخير. خالتي ام جوزيف، شايفك متأكدة إنه العملية رح تنجح والمريض رح يطيب؟ إيه، لأني مالي شامة ريحة موت هون. ريحة موت؟ ليش الموت له ريحة؟ لكان وما حدا بيقدر يشمها غيري. شو حكيم؟ طمنا طمنا حكيم. شو حكيم، شو أخبار خاطر؟ اطمنوا، العملية نجحت. الله يبشرك بالخير، الله يبشرك بالخير. الحمد لله يا حكيم. وينه خاطر هلا؟ جوا، يلا تعال. يو قلت لك أنا تضايق أم جوزيف وفي عندي ولادة جوا ولازم شقة عليها، شو نسيت؟ كم مرة بدي أحكي؟ إيه ما كانت هالولادة بقى تولد وتريحنا. يا أم جوزيف أنت هيك عم تحرجيني كثير. ليش عم بحرجك؟ هي رزقتي، رزقتي يا أخي، رزقتي. لا حول ولا قوة إلا بالله. فوتي، أمري لله. بدك تطولي جوا؟ شو بيعرفني إمتى بينزل المولود؟ لا هو أنا تضايق أم جوزيف. فكروا الفتشون معنا. والله مصيبة. وين؟ وينك يا ابني يا ابني؟ خير خير يا خالتي. منين بدي روح على بيت ابو خاطر النحاس؟ العفو منك، شو بدك ببيت ابو خاطر؟ بدي بشرهم انه خاطر عمل عملية ونجحت. عن حقها؟ إيه؟ الله يبشرك بالخير خالتي. بيت ابو خاطر بتفوتي من هون على اليمين دخلة الجامع، اول صقاع ايدك اليمين، بعد منا رابع بيت على الشمال. كتر خيرك. وخيرك يا ستي. ويبعث لك بنت الحلال يلي تسعدك وتصير خاطرك عن قريب. شيء هي شو عرفها اني ماني متجوز؟ وشو عرفها بعملية خاطر؟ لك مين هي؟ فتحي؟ فتحي؟ ايوه، دير بالك. اللي عبدو، مين هاي الحرمة اللي فاتت هلا؟ هي ام جوزيف خالته لابي يوسف. معناته كلامها مزبوط. ليش شو قالت لك؟ هلا بعدين بقول لك، روح. شيء. شلون بدي دق على بيت ابو خاطر مشان كيلي؟ والله عيب. إيه لا مو عيب، حقي لازم اخذه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يلا بلاها، الله بيعوضني. اخي؟ عم تحكي معي يا خانو؟ لا، مع الحيط اللي وراك. لك شو انت جدبه ولا؟ لا انا بدر. ايه والنعم، وين بيت ابو خاطر النحاس؟ إيه شحو هنيك، عيدك هاي اللي بتاكلي فيها. انت متجوز ولا؟ ايه انا جوز فوزية. ايه الا لفوزية مرتك بتقلك ام جوزيف تروحي دبلك على هجوازة، شو بتقلها؟ تروحي دبلك على هجوازة. خاطرك. الله معي، الله يثبت علينا العقل والدين. على ناس ماشية عم تحكي مع حالها.